أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعون. لا إله إلا الله. وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. ما شاء الله. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. ما شاء الله. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. لا إله إلا الله. اللهم زد ما شاء الله. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. ما شاء الله. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إن
سميع عليم. ما شاء الله ما شاء الله. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان بارك الله في صوتك ما شاء الله. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع
تضرعا وخيفة ودون الجهل من الغدو بالقول من الغدو ولا صال ولا تكن من الغافلين ولا تكن من الغافلين الله إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون صدق الله العظيم.